بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، في مباراة الإنتر ميلان واليوفنتوس ننقل لكم أحداث المباراة. ودي أول اللعب. على اليمين يوفنتوس، على الشمال إنتر ميلان. اللعب في منتصف ملعب يوفنتوس، نقلة من على الشمال داخل ماكسويل. داخل مين اللي هيلعبها؟ جافير زانيتي. داخل جافير زانيتي، قدر يخطفها. اوبا، لعب من على اليمين. ادريانو كومبياسو داخل. ابراهيموفيتش هياخد الكرة ويجري على الاطراف. بيجري على الاطراف، لكن الزحلق لاعب يوفنتوس تطلع رمي التماس. لعبة رمي التماس ويلعب كابو. ترجع لابراهيموفيتش، تطلع اوت تاني. ابراهيموفيتش وكابو بيحاول يعدي لكن مقطوعة. بيجري كده عشان يحاول يرجع الكرة مرة تانية. بيضغط ضغط ثنائي هو ابراهيموفيتش، لكن تطلع الكرة اوت. ابراهيموفيتش لعب الكرة لكن تطلع اوت مرة تانية. ابراهيموفيتش كومبياسو تخرج من كومبياسو. هجمه خطيره ليوفنتوس. هجمه خطيره. هيعمل ايه؟ هيعرض ولا هيعمل ايه؟ يعرض ولكن مقطوعه. رجعت لماكسويل. هجمه مرتده. يلعب هجمه مرتده لكن يا خساره، تتخطف. يوفنتوس ترجع ل فيجو ديفيد سوزا. عمل ايه؟ عمل الثرو. اتقطعت. بيلعب ديفيد سوزا على اليمين رايح شمال، لكن زحلقه بتتقطع منه. ابراهيموفيتش يلعب. ابراهيموفيتش عمل الثرو جميله من ناحيه الشمال. فيجو هيرفع ولا يعمل ايه؟ رفع لكن ضعيفه. ترجع له تاني. هوبا ادريانو. لا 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 لا. ترجع الهجمه المرتده. نزلت الهجمه المرتده. فيجو هيعمل ايه؟ رفع. هوبا شاط ليه يا راجل. لسه في نهايه الملعب. كابو هيعمل ايه؟ هيعمل عرضيه كمان. الهجمه خطيره جدا من ناحيه الانتر ميلان واوت. هيعمل عرضيه. لكن لسه ماكسويل. هجمه مرتده. الهجمه لسه موجوده في منتصف ملعب نادي يوفنتوس. كرة في خط الوسط يرجعها لعيبه اليوفنتوس. لسه لعيبه اليوفنتوس في منطقه وسط الملعب. بيلعب فييرا. هيخطفها ولا ايه؟ يوفنتوس داخل يوفنتوس. ترجع تمريره خاطئه. فيجو يلعب لديفيد سوزو. هيجري ولا هيعمل ايه؟ يعمل 1 2 مع ادريانو. حلوه. مين اللي متابع؟ مين اللي مقابل؟ الله، لكن تتخطف وترجع هجمه مرتده لليوفنتوس. هجمه مرتده. الله داخل انفراد. هيعمل ايه؟ فاول خطير على منطقه ال 18. وفاران وفييرا يحصل على الكارت الاصفر. فاول خطير على منطقه ال 18 داخل بيرلو. الله يا بيرلو. الله، كورة جميلة. فنان والله فنان. شوف. لا. ركنة جميلة جدا. 1-0 لليوفنتوس. كورة مع ابراهيموفيتش. يطلع اوت ولا ايه؟ اوت على ابراهيموفيتش. وينتهي الشوط الاول بتقدم نادي اليوفنتوس على انتر ميلان بهدف بيرلو في الدقائق الاخيره من فاول. بدا الشوط الثاني. كرة مع اليوفنتوس في نصف الملعب. كرة عرض، كرة طويلة. يقطع فييرا داخل ابراهيموفيتش من على اليمين. بيجري ابراهيموفيتش. هيعمل ايه؟ رجع تاني الكرة ورا لكابو. ابراهيموفيتش تاني. فييرا بيعملوا ايه؟ اوبا، وصلت لديفيد سوزو. هجمه. عامل ايه؟ ضربة جزاء لديفيد. ضربة جزاء. الله، ابراهيموفيتش داخل. هيلعب على اليمين ولا على الشمال ولا يعمل ايه؟ اوبا، حرام عليك يا راجل. دي ضربة جزاء تضيع، ويضيع هدف التعادل على نادي الانتر ميلان. حرام. في نص الملعب الكورة ترجع لديفيد سوزو. يديها لفيجو. كومبياسو. ابراهيموفيتش بيجري على اطراف ابراهيموفيتش. قطع لجوه. هيعمل ايه؟ حلوه. اداها لفيجو. الثروبه ويشوط في الجول. ايه؟ لكن الدفاع يحط رجله في توقيت رائع.
جميل الماتش مثير، الماتش بيضغط ديفيد لكن مع اليوفنتوس اللي يلعب اليوفنتوس ايه بقى؟ ديفيد خطف من ديفيد، بيضغط فيجو، لا لا اوبا، وفي هجمة مرتدة لكن كافو يقطع، كافو ترجع لتولدو، يبدأ الهجمة من تحت بيلعبوا على كورة الأرضية، أدريانو بيوديها لديفيد، جافير زانيتي، فيجو، إبراهيموفيتش، يجري إبراهيموفيتش على أطراف كتير، خطر الولد ده بيعمل سرور حلوة، يطلع بوفون ينقذ مرماه من هدف التعادل. ماتش مثير، ماتش جميل، ماتش فيه كل الألعاب. الله، هجمة سيسوكو تختفى فيجو، يعمل السرعة على طول لديفيد، هيعمل ايه ديفيد؟ وسط ثلاثة، وسط ثلاثة، الله الله عليك يا ديفيد، هدف التعادل، العب بالراية، العب واعمل كل اللي انت عايزه، الله عليك يا حبيب والديك، وسط ثلاثة، خلونا نشوف الإعادة، فيجو عملها على طول وهو وسط الثلاثة، جاب الثلاثة يمين، جاب الثلاثة شمال، خد الثلاثة شمال، رجع الثاني شاط، الله عليك يا ديفيد، وسط ثلاثة يا راجل، ايه يا ابن الحلاوة دي، الله، لا عودها لي تاني يا مخرج. 1-1 تعادل بين يوفنتوس والانتر ميلان. كرة تتخطف لديفيد سوزو، داخل تاني ديفيد وفاول ولا ايه؟ فاول قدام منطقة ال 18، هيلعبها كوفو، شافوه هيغير، داخل لها ادريانو، يا ترى هيعمل ايه؟ هيشوطها ولا هيبقى فيها تكتيك ولا هيعمل ايه؟ اوبا، شكله كده هيشوط وهيبقى فيها خدعة ولا ايه؟ الله، بجوار القائم الشمال، اتلعبت جميلة من ادريانو وفيجو اللي سندها له، وفي الجون حطها له لكن تطلع بره محيط العارضة. كرة في نص الملعب، يضغط ابراهيموفيتش وديفيد سوزو، كومبياسو، جافير زانيتي بيضغط، كرة مع زيرينا، ابراهيموفيتش ضغط، خد الكرة، الله، هيعمل ايه؟ الهجمة مرتدة، ده ديفيد بيجري سريع، الولد ده سريع، الله، بيغير اتجاهات جميلة جدا، هوبا، لكن فاول على نادي اليوفنتوس، فاول على 15 ميلا بيرج، هيعمل ايه؟ هيجي لها متخصص ضربات الثابتة ادريانو تاني، كرة ثابتة، يا ترى دي ممكن تكون هدف التقدم ولا ايه؟ هنشوف دخل الهدف، اوبا، لكن تصد في الحائط، ولسه الهجمة مرتدة، لسه الهجمة مستمرة، وفاول ثاني من نفس المنطقة ولكن على الجنب الشمال، برضه ادريانو، هيعمل ايه؟ مصمم على الشوط، لكن برضه بتخبط في الحائط وينتهي الشوط. لا تنسى الاشتراك في القناة.